Admiral Swanwick, sir. Of course, an amateur with a telescope creates a real bright panic. The ship appears to... زمن الفيسبوك ومواقع التواصل 2 أو 3 مدفوعين للثمن كلش كافي. يعني بالانتقال من المقروء للمسموع صار اكو حيص بين، وصرت تشوف الفيديو بعينك، ورا شوية تشوف فيديو على العكس تماما. السؤال الآن، شلون نميز الصيحة الصادقة من الكاذبة؟ خلينا نشوف 5 مستويات من التزوير، تبدأ بمواجهة العلماء وتنتهي بمواجهة الإمام المهدي. من أقدم وسائل التزوير بالعالم اللي عمرها مئات السنين ولحد هسه تمشي علينا هي تزوير البيانات الخطية والتلاعب بالأوراق والمكاتيب. طبعا هاي أبسط طرق التزوير من أيام راس البوتيتا اللي كانوا يحفروها ويقلدون ختم مديرية تجنيد الرصافة، وكانت الناس تزور على مود دفتر خدمة أو نموذج إجازة تعبر به السيطرات. يعني التزوير كله بأساليبه وغاياته كان على قد الحال، راس بوتيتا وسوق مريدي وينتهي الموضوع. اليوم الوضع تغير، اكو برامج فوتوشوب تزور، اكو صفحات بمواقع التواصل تنشر، وصار الشغل على مستوى جهات ممولة تريد تحرق البلد بأقذر الأساليب. خلونا نروح مباشرة للأمثلة ونشوف ماكينة التزوير شلون تعاملت مع الشخصية صاحبة الكلمة الأكثر تأثيرا بالعراق، السيد السيستاني. الأرقام اللي عندنا تقول معدل الأخبار الكاذبة والبيانات المزورة المنسوبة للسيد السيستاني زادت ما بعد الفتوى الكفائية من 100% إلى 300%، يعني 3 أضعاف الدعايات والتشويش. ما نتكلم عن شغل الفوتوشوب، هذه قضية سهلة أي مراهق يسويها بموبايل. كلامنا عن اختيار دقيق للتوقيت والأسلوب، وراها ناس مو صغار وتعرف وين تزرع السم، وشلون تثير ردات فعل البسطاء وتقلبهم ضد هذا الرجل. مباركة وتهنئة من السيد بمناسبة تحرير الأنبار. لحد هسه فشي حلو، بس أكو حفرة بآخر الطريق، التهنئة بغياب الحشد الشعبي. نزل هذا البيان بمواقع التواصل أيام عمليات تحرير الأنبار، وقت اللي كان جدل بين السياسيين ووسائل الإعلام حول مشاركة الحشد. الغاية من عنده خداع الجمهور بأن السيد داخل ضمن هذا الجدل. الظاهر اللي مزور هذا البيان ضايج من الحشد، لأنه ما يشوف أكو داعش بالعراق أساساً، ومن يدري يجوز يتحدى ويقول جيبوا لي داعشي واحد. تعزية للشعب الفرنسي على أثر سلسلة تفجيرات بفرنسا عام 2015 واللي كانت الأعنف منذ الحرب العالمية الثانية. أخونا زور البيان ثاني يوم وتجاهل الناس البريئة اللي راحت بدون ذنب، وكان هم شلون يستغل الحادث لضرب هاي العقبة النفسية اللي اسمها السيستاني. مزور هذا البيان ما يقول البيان اذهب أنت وربك فقاتلا، ينشر البيان فوق وتلقاه يحوص جوا بالتعليقات هو وجماعته. البيان المزور حول إعدام الشهيد النمر يدل على مستوى من الدناءة غير طبيعي، لأنه بشعور الألم اللي أصاب أتباع أهل البيت وكل إنسان شريف. كانت هاي الجهة المريضة تشتغل على البيان بنفس يوم الحادث كل هاي الأخطاء الإملائية المتعمدة للاستخفاف، وهذا كافي حتى نعرف طبيعة انتماء هاي الجهة وعلاقتها بجروحنا وآلامنا. أما الغاية فهذا النوع
من البيانات الذكية اللي يشتغل مفعولها بعد انكشاف التزوير مو قبلها، يعني وظيفته يسبب الإحراج. انتشرت تصريحات مزورة ومضحكة على لسان زعيم كوريا الشمالية المرعب كيم جونغ أون، وهو يطالب بإعدامات وتصفيات. طبعا هذه أمنية المزور نفسه، وبعدين انتشر بيان مزور يستنكر هالتصريحات. وبالنسبة للتوقيت، طبعا هذا يسمونه تكامل الصورة، ينزلون خبر كاذب على مواقع التواصل وبعد يومين ينزلون بيان استنكار لهذا الخبر. وبعد هاي الجولة المضحكة المبكية نريد نسأل، هذا الصنف من البشر اللي هالشكل يتلاعب بحرمات الناس شنو من صنف؟ غالبا ترى ما تكون عند شريف النفس، هي اللي عنده شرف نفس. لكن وين يا شرف نفس؟ يقول لك مصلحة. شنو معنى شرف نفس؟ انا اريد احطمل هذا عدوي، اريد اكسره. شلون اكسره؟ كسره بالكلمة، بالرواية، بالاشاعة. وموجودة ترى هاي عند ضعاف النفوس. تنبه لي تلقاه واطئ وضيع ما عنده مانع ان ينشر له نظرية او يروي له رواية او يقعد يحاول يمجد له صنم او يوقع له واحد. من هالنمط الرخاص، هو رخيص وبنى الدنيا مثل رخاص. تتصور محاولات التضليل الإعلامي تنتهي بالمقروء؟ أكيد لا. علاوي حبيب قلبي ابو حسين، انا خادمكم الصغير، تدرون بيه احنا نداوم بالحشد، الله شاهد عليه. هسه جانا نداء من مكتب سيد علي السيستاني الساعه 12 بالليل تصير لمضه كهربائيه بالجو وتاثر على الموبايلات، يسوي مره سرطان. رحم الله والديكم، طفوا التليفونات قبل 12 وشلعون البطاريات. اللي عنده موبايل صرصور، اللي عنده اثيء من هذا الحديث، واللي عنده مثلا اي واحد يعرف يبلغ به. رحم الله والديكم، الساعه 12 راح تصير. الف رحمه على امه وابوه اللي ينشر. زين انا بس عندي سؤال، مثلا اللي جهازه بطاريته داخليه شلون يطلع البطاريه؟ هذه مؤامره من شركه نوكيا حتى ترجع الطابوقه والصرصور. امثال هاي الالاعيب غالبيه المجتمع ما يتاثر بها، بس احصائياتنا المتواضعه تقول ان التسجيل الصوتي سوى عند بعض الناس تشويش مساوي للمقروء او اكثر بشويه. عندنا بالعراق كلمه نقولها اذا خبطت علينا الاخبار، اللاصت. زين اذا هي تلاص بتضارب الاخبار المقروءه وتلاص اكثر تضارب الاخبار المسموعه. طيب اذا لاصت بتضارب الاخبار المرئيه وصرت تشوف الفيديو بعينك. Over they go here. Look how far this is. This goes all the way down here, all the way down. Nobody sees that. You don't see that in the picture. شويه تشوف فيديو على العكس تماما. This is how far over they go here. Look how far this is. This goes all the way down here, all the way down. Nobody sees that. You don't see. تحتار الصدق وين والكذب وين. هذا هو المستوى الثالث للتضليل الإعلامي، وهذه هي حرب الفيديوهات. تقنيات التصوير والخدع المرئية فيجوال تريكس، هل استخدامها محصور بالجانب الترفيهي؟ ومئات ملايين الدولارات المرصودة لشركات السينما كلها تروح لصناعة الأفلام. Faces and eventually render a completely digital fight sequence racked up a price tag of $40 million. قوة الفيديوهات المضادة لما تنطيك أرقام وأدلة تخليك تشكك بمشاهد أنت شفتها بعينك، حتى الحقيقة العلمية المشهورة اللي عمرها أكثر من 40 سنة ممكن التشكيك بها. بالستينات وبشدة الحرب الباردة بين الاتحاد السوفيتي وأمريكا، كان التنافس مو بس على الأرض، حتى بالفضاء. سنة 1961 السوفيت سبقوا الأمريكان بخطوة، ورائد الفضاء السوفيتي يوري غاغارين كان أول إنسان يصعد للفضاء الخارجي. بنفس السنة حاولت أمريكا ترد بشكل أقوى. We choose to go to the moon in this decade and do the other things, not because they are easy, أطلق but الرئيس because الأمريكي they are جون hard. كينيدي مشروع لوكالة ناسا اسمه أبولو بروجرام، وبعد 8 سنوات من العمل و25 مليار دولار انطلقت رحلة أبولو 11.
وكان رائد الفضاء الأمريكي نيل أرمسترونغ أول إنسان يخلي رجله على سطح القمر عام 1969. القضية صارت من ثوابت التاريخ بدون أي تكذيب حتى من الاتحاد السوفيتي. بعد سنوات اجت موجة قوية من التشكيكات تقول صعود القمر مجرد فيلم تمثيلي بإخراج أمريكي. ليش ماكو أثر للنجوم بالسماء؟ ليش اكو انعكاس للظل بزوايا متعددة، يعني مصدر الضوء مو بس الشمس؟ شلون العلم يرفرف مع انعدام الهواء بالقمر؟ ليش ما تصير هاي الرحلات للقمر بالوقت الحالي مع تطور قدرات وكالة ناسا خلال 4 عقود؟ نرجع ونقول هذا الجدل مو موضوعنا، بس هاي الأسئلة الكثيرة قدرت تشكك الناس بأشهر إنجازات عبر الفضاء. رسالتنا الواضحة، بزمن التقنيات الحديثة إذا قررت تصدق كل شيء تشوفه واشتغلت حرب الفيديوهات راح تلقى نفسك في متاهة. أستاذ مرخصتك، شلون بعد ما نصدق شيء؟ المقروء مو ثقة، المسموع مو ثقة، المرئي مو ثقة. هسه تقول إذا شفت القمر بالسماء لا تصدقون هذا قمر، مو؟ عافية عليك، هذا اللي أريد أقوله. تقنية الهولوجرام. تقنية الهولوجرام هي المستوى الرابع الأقدر على خداعك من المستويات الثلاثة، لأن ما تشوف حتى شاشة. هي تصوير تجسيمي للأشياء من خلال أشعة الليزر وأدوات ثانية، يعني إعادة تشكيل صورة ثلاثية الأبعاد للجسم. الغريب تقنية الهولوجرام موجودة من 70 سنة، بس استخدامها لحد الآن محدود. في أول أيام سقوط النظام السابق توجهت صحيفة الواشنطن بوست بمجموعة أسئلة لمكتب السيد السيستاني، ومن ضمنها ما هي أفضل نصيحة للشعب العراقي. ومن ذاك الوقت السيد خلى إيده على الجرح وجاب آية فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. يبدو الرجل أراد يحصن عقولنا مدام مقبلين على أمور ما شاف فيها سابقا، فضائيات وموبايلات وإنترنت، وما يريد تتكرر مأساة الإمام الحسن. التاريخ يقول معاوية أثناء حربه مع الإمام الحسن أرسل جماعة للتفاوض، ولما طلعوا من خيمة الإمام رفعوا صوتهم أن الإمام صالح معاوية، وللأسف بدون تأكد هجمت الغوغاء على خيمة الإمام الحسن وطعنوه في فخذه وهو على الفرس. وكأن بقايا الخوارج ما تريد تتعلم من درس صفين. إذا كانت ترسانة الإعلام هالقد ضخمة وقوية لأعلى درجات الخطورة وهي التخدير، يعني ممكن تنخدع وما تدري بنفسك مخدوع. زين القائد الواعي شلون يوصل أفكاره بهالأجواء المشحونة؟ الخطوات الاحترازية لأي قيادة تلقى نفسها أمام فوضى الإعلام هي: أولاً تهتم بالدعايات الخطيرة فقط، وما تستهلك اهتمامات الجمهور بالرد على أي دعاية تنشر، لأن يستحيل التسابق وهي مواقع تطرح أكثر من 30 مليون محتوى بالدقيقة. تقلل من التصريحات وبالذات المرئية، لأن كلما تكثر التصريحات أمام الكاميرا تزداد إمكانية التقطيع والحذف والتبديل والمونتاج المزور. تحدد الأتباع طريق واحد فقط للتأكد من المعلومات عبر الإعلام، لأن كل ما تكثر الطرق يكثر الإرهاق وتزداد احتمالية الاختراق. تعتمد على التواصل البشري فيس تو فيس، الطريقة الأولية اللي ما ممكن اختراقها، وتوفر مجموعة أشخاص ينقلون الأفكار والأخبار للناس، وتبقى وظيفة الناس التأكد من هذول الأشخاص والتواصل وياهم. مع كل هذا مهما حاولت تنبه وتحذر راح تبقى مجموعة من الناس خارج منطقة التغطية. أنا دائما أضرب لك هذا المثل، قال له الله يساعدك، أهلا وسهلا. قال له شو يقولوا لي أنت ميت؟ قال الحمد لله عادل، لا عندي أتكلم وياك. قال لا والله هذا اللي نقل لي ما أقدر أكذبه أنا هذا. شايف؟